محل هارون من موسى فقال له أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي وزوجه ابنته سيدة نساء العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. وأحل له من مسجده ما حل له وسد الأبواب إلا بابا ثم أودعه علمه وحكمته فقال وأنا مدينة العلم وعلي بابها. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. من أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابها. ثم قال أنت أخي ووصي ووارثي لحمك